السلام عليكم. مرحبا بكم في العشرين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي كونفيسيون سيزونيير. بالنسبه لهاد لي كونفيسيون سيزونيير كاين جوج ديال لي ميثود باش نحسبوا هاد لي كونفيسيون سيزونيير. كاينه واحد لا ميثود نقدروا نقولوا عليها واحد لا ميثود اللي هي كلاسيك، وكاينه واحد لا ميثود اللي كنستعملوا فيها لي مويان موبيل. بالنسبه لهاد نديرهم بجوج ان شاء الله. نديروا لا ميثود الاولى ولا ميثود الثانيه. في هاد لا فيديو الاول غنديروا فيه لا ميثود اللي هي كلاسيك عاديه فاش كنحسب لي فالور اجوستي. ابخي الفيديو جاي ان شاء الله غادي ندير لكم لا ميثود اللي فيها لي مويان موبيل فاش كنحسب لي مويان موبيل. سامارش نبداو على بركه الله. نشرح على شنو هي اولا هاد لي كونفيسيون سيزونيير. كنحسب هاد لي كونفيسيون سيزونيير اللي كتكون عندي واحد لا سوسيتي كيكون عندها واحد لو موا ولا واحد لا سيزون فاش كتكون لاكتيفيتي طالعه بارابور ا لي زوتر موا. مثلا شفنا هاد لي فونت ديال واحد لا سوسيتي، هادو دي فونت ديال واحد لا سوسيتي. إلا شفنا لي فونت ديال ديسمبر ولي فونت ديال مارس، كنلاحظوا انا ديما في مارس. دابا هذا مارس 2016 طلعوا لي فونت، وعاوتاني مشينا هنا مارس 2016 طلعوا عاوتاني لي فونت. ولا شفنا ديسمبر، الا شفنا رجعنا لديسمبر 2016 طلعوا لي فونت بزاف. جا عاوتاني حتى هنا ديسمبر 2017 طلعوا لي فونت. مثلا واحد لا سوسيتي نقدروا نقولوا باغ اكزومبل هاد لا سوسيتي اللي كتخدم في واحد الدومين وكتكون عندها لاكتيفيتي مثلا في الصيف كتكون عندها لاكتيفيتي طالعه بزاف. لي موا الاخرين كتكون عندها لاكتيفيتي طايحه. سامارش يعني هنا كنحاول نحسب لي كونفيسيون سيزونيير باش نشوف هذاك لو سيزون اللي هو فيه لاكتيفيتي بزاف وهذاك لا سيزون اللي ما فيهش بزاف لاكتيفيتي. بالنسبه لهاد لي سيزون اللي فيهم لاكتيفيتي بزاف كنلقى ان هاد لا كونفيسيون سيزونيير كيكون كبر من واحد بارابور هذيك لو كونفيسيون اللي فيهم لاكتيفيتي عيانه. كيكون لو كونفيسيون سيزونيير موان دو 1 يعني كيكون قل من واحد. بالنسبه لا ميثود الاولى كما قلت لكم باش نحسب لا ميثود كلاسيك ولا ميثود عاديه ولا ما عرفتش كيفاش نسميها. وكاين واحد لا ميثود اخرى اللي هي لا ميثود دي مونطر كنشوفها ان شاء الله في الفيديو الجاي. بالنسبه لهاد لا ميثود فيها 4 ايطاب اللي هما ساهلين. 4 ايطاب اللي هما ساهلين. الايطاب الاولى كنحاول نخرج لو دغوات ديال لي مونطر كاري كما كنا كنحسبوها. ما عرفتيش لي مونطر كاري تلقى واحد اللين لتحت تقدر تفرج كيفاش كنحسب لي مونطر كاري. ساماش كنخرج هذيك الدغوات اللي كتساوي y كيساوي ax زائد b. غنحاول نخرج هذيك ليكواسيون. سامارش ثاني حاجه كنحسب لي فالور اجوستي، يعني كنحسب لي فالور اجوستي. ملي كنحسب لي فالور اجوستي كندير لو رابور اونتر لا فالور غيالمون كونستاتي و لا فالور اجوستي. ابري اخر حاجه كنديروا لو موين ديال كل تريمستر. هادشي غيكون بحال الشو ما تفهم والو. نديروا واحد الكا براتيك باش نفهموا مزيان كيفاش كنحسبوا هادشي. سامارش نديروا هاد ليكزامبل نكبر هادشي شويه باش يبان لكم. مثلا هادشي غنخوي هادشي كلشي، هادشي راه ما فيه والو. ندير سوبريمي هنايا، سوبريمي وندير هنايا سوبريمي. اوكي سامارش. عطاونا هاد لي دوني، عطاونا لي دوني ديال 2015 2016 2017 و 2018. سامارش يعني العام الاول الثاني الثالث الرابع. وعطاونا لي فون ديال كل تريمستر. هادو التريمستر الاول ديال 2015، هذا التريمستر الثاني ديال 2015، التريمستر الثالث ديال 2015، 4 ديال 2015 كنمشيو حتى 2016 التريمستر الاول والثاني والثالث الرابع. يعني هنا لي تريمستر الفوق لي تريمستر وهنا لي زاني. سامارش دائما بالنسبه لي كونفيسيون سيزونير كيعطونا هنا لي زاني وكيعطونا هنا يا اما تريمستر يا اما سيمستر يا اما لو موا. سامارش بحال يعني هادو هما لي دوني. اول حاجه اول ايطاب قلنا ان اول ايطاب كاينه عندنا الايطاب الاولى هو خاصني نحد هذيك لو دغوا ديال لي مونطر كاري. بالنسبه لهاد لا فيديو ماش نبقاو نحسبوها مانيولمون، غادي نخرجوها اوتوماتيك. هاد لي دوني اللي عندي هكا كنردهم يكونوا فيرتيكال. خاصني نردهم يكونوا فيرتيكال يعني التريمستر الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس وانت غادي. ديجا وجدتهم هنايا من التريمستر الاول، من التريمستر الاول هنا التريمستر الاول حتى 16 حتى التريمستر 16. سامارش وكنحط هنا لي فونت ديالي، وكنحط هنا لي فونت. ابري نمسح هذا باش نعاودو من الاول. نمسح هذا. ابري كنسيليكسيوني هاد لي دوني ديالي، كنسيليكسيوني لي دوني كنمشي انسيرسيون ومن الانسيرسيون كنمشي ليني وكنديرو هاد الجرافيك. سامارش احنا زدنا الجرافيك كنجي كنكليكي على هاد الجرافيك. الا شفنا هنا
الا كليكينا يعطينا لي بوين، يعني كل هذا السيمستر الاول، هذا الثاني، الثالث، الرابع ديال 2015. نبداو الثاني الاول، الثاني، الثالث، الرابع ديال 2016. الا شفنا ان في هاد لا سوسيتي لاكتيفيتي كتكون طالعه في لو موان في لو تريمستر 3. في لو تريمستر 3 كتكون لاكتيفيتي طالعه، وفي هاد التريمستر الاول التريمستر الاول كتكون فيه لاكتيفيتي طايحه. الا شفنا التريمستر الاول لاكتيفيتي كتكون فيه طايحه، يعني دائما التريمستر الاول لاكتيفيتي طايحه، تقريبا التريمستر الثالث دائما كتكون لاكتيفيتي طالعه. باش نخرج هذيك ليكواسيون دي موانتر كاري ولا y ايكال ax بلس b، كنجي لهنا كندير كليك droit، كنمشي ajouter en courbe de tendance، ça marche، كندير afficher l'équation sur le graphique وكندير fermer، ça marche. ها هي ليكواسيون، عطاني دابا ليكواسيون، هذه هي ليكواسيون ديال هاد لانوياج دو بوين. نديرو لها كاع باش تبان لكم مزيان. هذا دابا ليكواسيون، حددنا ليكواسيون، ça marche. حيزيدنا هنا ايطاب الاولى هي نحد هاد ليكواسيون ديال موانتر كاري، يعني ليطاب الاولى ساليناها. ليطاب الثانيه هي كنحسب لي فالور اجوستي، ولكن هنا كنا كنحسبوا لي فالور اجوستي ديال لي بروفيزيون، يعني كنحسب لي فالور اجوستي ديال هذاك الشيء اللي عندي ديال لي دوني باسي، يعني هادو لي دوني باسي على دي فالور ريالمون كونستاتي، وكنحسب لي فالور اجوستي هاد لو دروا داجوستمون، هاد لو دروا داجوستمون اللي دايز من الوسط. يعني كنجي لهنا كندير ايكال، هنا عندها هو هذا، يعني هو 34، نديرو 34,55 اكس. اكس دائما غناخدو هو هذا هو اكس. نديرو بلس 1088,8 ça marche. هذه هي لا فالور اجوستي، هذه هي لا فالور اجوستي، وكندير الكليسمون باش يحسب ليا لي زوتر تريمستر. يعني التريمستر الاول كندير فيه اكس هو واحد، التريمستر الثاني اكس هو جوج، 3 و4 وانت غادي، ça marche كما كنحسبوا في لي موانتر كاري ديجا شرحناها وباينه. دابا هاد لي فالور حسبناهم، خاص كل وحده نردها لبلاصتو. يعني هذا ديال العام الاول ديال 2015 غادي ناخذ 4 وغندير لهم كوبي، وغادي نجي لهاد الجدول اللي خاصني نحط فيه لي فالور اجوستي. هما كانوا فيرتيكال، باش نردهم اوريزونتال كنجي لهنايا كندير لهم هكا. خاصني نجي لهنايا نقول ليه غير عطيني لي فالور، نجي هنايا ندير ليه كولي، ندير ليه انا نحاول باش ما تحيد ليناش، حيت هادوك فيهم دي فورمول. حيت هنايا علاش عطانا هذاك سميتو، حيت هنا عندها فورمول، وهاد لا فورمول ملي كندير كوبي كندير كوبي لا فورمول. شنو غندير؟ غنجي هنايا غندير كونترول، نسليكسيوني المهم كلشي وندير ليه كوبي، ونجي هنايا ندير ليه كولي، كولاج سبيسيال. خاصني كولاج سبيسيال باش ندير غير فالور، كولاج سبيسيال، ونجي هنا ندير فالور باش يبقاو عندي غير لي فالور، ça marche. كنجي هنا كناخد التريمستر العام الاول كندير ليه كوبي، كنجي هنايا التريمستر الاول ديال 2015 حتى التريمستر الرابعه كندير ليه ترانسبوزي كيحطوا لي في بلاصتو، ça marche. كناخد عاوتاني 4 ديال لي سيمستر ديال 2016 كناخدهم، كنجي لهنايا التريمستر الاول ديال 2016 كندير ليه ترانسبوزي، ça marche. نمشيو ناخدو ديال 2017، نجي هنايا التريمستر الاول 2017 وندير ليه ترانسبوزي، سي بون. نجي هنايا ناخدو ديال 2018، ونجي التريمستر الاول 2018 وندير ليه ترانسبوزي، ça marche. نديرو هادشي هكا دابا مزيان. يعني دابا بالنسبه ليطاب اللي عندنا، ليطاب الاولى حددنا لو دروا داجوستمون اللي هي هادي، لو دروا داجوستمون اللي هي هادي. مشينا قلنا ليطاب الثانيه هي نحدد لي فالور اجوستي،
يعني كندير لاجوستمون لهاد لي فالور اللي عندي، هادو دي فالور ريالمون كونستاتي، هادو دي فالور اجوستي، هادو دغوا اجوستي لهاديك لو دغوا داجوستمون. سا مارش. يعني حدنا ليطاب الاولى، هادي ليطاب الثانيه. نمشيو ليطاب الثالثه. ليطاب الثالثه شنو كتقول لينا؟ ليطاب الثالثه هو فير لو رابور اونتر لا فالور ريالمون كونستاتي اي لا فالور اجوستي. يعني كنجي كندير لي فالور ريالمون كونستاتي كنقسمها على لا فالور اجوستي. يعني هادي مقسومه على هادي، التريمستر الثاني 2015 مقسوم على التريمستر الثاني 2015، وانت غادي. يعني كنمشيو كنديرو هنا ليطاب الثالثه. سا مارش. نديرو ايكال انه شنو كتساوي عندي؟ كتساوي ايكال على valeur réellement constatée divisé sur la valeur ajustée. Ça marche? On dit le glissement. le glissement باش تعطيني جميع لي فالور الاخرين. هنا عاطينا 0.08، ماشي حاجه، ماشي هنايا عندنا نورمالمون عندنا 1000 ماشي 100. سي بون. هنا عندنا 1000، عندنا 0.09، يعني عندنا 1300 في لي دوني 1300. سا مارش. احنا لقينا هاد لي كونفيسيون، لقينا لي كونفيسيون. سا مارش. هادو كيتسموا دابا دي كونفيسيون سيزونيير، ولكن باش العدد ديال الكونفيسيون سيزونيير ديال 2015 ديال 2016 ديال 2017 ديال 2018، ولكن انا خاصني واحد الكونفيسيون سيزونيير جينيرال. يعني هو ليطاب الرابعه. شنو هو ليطاب الرابعه؟ prendre pour chaque période le rapport moyen. يعني كندير الموين ديال كل تريمستر. يعني كنجي هنا ندير واحد لا فونكسيون مثلا اللي هي فونكسيون رابيد، شو لي فونكسيون رابيد، ونديرو موين. نحيدو هاد واحد، حيت بغينا نديرو الموين ديال هادشي، نديرو ايكال حسب لينا الموين. دابا هذا هو الكونفيسيون سيزونيير، هذا هو الكونفيسيون سيزونيير. ça marche. باين. كنتمنى انه يكون باين. هذا هو الكونفيسيون سيزونيير. دابا الا بغيتو نديرو لي بروفيزيون ديال 2019 انطلاقا من هاد لي دوني اللي عندنا باسي، نديرو لي بروفيزيون ديال 2019. نجي نديرو هنا 2019. ça marche. 2019 خاصني هذيك لا فورمول. نجي هنايا ناخذ هذيك لا فورمول اللي هي هادي، نشوف واش يمكن ندير لها كوبي ولا لا. ندير كوبي ونجرب، ندير كولي. جاب لنا كاع الجرافيك هذا كله. واخا نقلو حنايا غير هاد لا فورمول. نديرو ايكال 34 فاصلة 34.55 فوا نورمال. عفوا، ديزولي نورمالمون خاصنا نديرو ايكال 34.55 فوا هاد التريمستر ديال 2019. كنا حسبنا هنايا حتى التريمستر 2016 ديال 2018 عفوا، وصلنا 16. يعني التريمستر الاول ديال 2019 غيكون هو التريمستر 17. متفقين معايا؟ ما فهمتوش هاد القضيه قولوا لي في الكومونتير نشرحها لكم. 2019 التريمستر الاول ديال 2019 هو لا بيريود 17، يعني 17. سا مارش. نديرو بلس 1088.8 نديرو ايكال هادو هما، هادي هي لا فالور. سا مارش. نديرو غليسمون هنايا، وهادي نورمالمون تكون لا بيريود 18، التريمستر الثاني تكون لا بيريود 18. نديرو ايكال، وهادي نورمالمون تكون لا بيريود 19، وهادي غتكون لا بيريود 20. متفقين معايا؟ اللي ما متفقش معايا قولها في كومونتير ونشرح لكم ان شاء الله كيفاش. سا مارش. هنا كنجيبو لا كونفيسيون سيزونيير، هنا كنجيبو كونفيسيون سيزونيير. سا مارش. يعني نديرو كوبي لهادشي، نديرو ليه كوبي ونجي نحطو هنايا، نديرو ليه كليك دغوات، نديرو ليه كولاج سبيسيال فالور. سا مارش. بغينا حنا غير لي فالور.
دابا لي فوند غيال من بعد شنو هو لي فوند ديال 2019 كناخد هذيك لا فونت اجوستي ديك لا فونت اجوستي هادي وكنضربوها فوا لو كونفيسيون سيزونيير باش تعطيني لا فونت ديال 2019 ديال 2019 سامارش. وكاين دي بروف كيستعملوا واحد لا ميثود اخرى اللي هي كتسمى لا ميثود دي موان لا ميثود ماشي هادي لي ميثود دي مونتر كاري. وكاين واحد لا ميثود اللي كنستعملوا فيها لي موين موبيل، يعني نشوفوها ان شاء الله كيفاش كنحسبوا لي موين موبيل وكيفاش كنستعملوا هذيك الطريقه ديال لي موين موبيل باش نحسبوا لي كونفيسيون سيزونيير. يعني هادشي ماشي حاجه معقده، شي حاجه اللي هي باينه، كنطبق غير لي فورميل اللي كاينين عندي. كنتمنى ان الفيديو كان واضح وباين. يعني كما قلت لكم ندير واحد الرابيل، عندنا 4 ديال لي زيتاب. ليطاب الاولى كنجبد لو دغوا داجوستومون، حنا جبناها هنايا اوتوماتيك، نتوما غتجبدوها بالحساب. يعني الا ما فهمتيش كيفاش كنخدم بلي مونطر كاري غترجع للفيديو اللي قبل، كاين واحد الفيديو ديال لي مونطر كاري غتشوف كيفاش كنجبد هاد ليكواسيون. ملي كنجبد هاد ليكواسيون كنحسب لي فالور اجوستي، ولكن ماشي لي فالور اجوستي ديال لافونير، كنحسب لي فالور اجوستي ديال لي دوني باسي هادو اللي كاينين عندي ديجا، كنحسب لهم لا فالور اجوستي ديالهم كما حسبناها. سامارش. ثالث حاجه كندير واحد الرابور ما بين لي فالور غيالمون كونستاتي لي هما هادو اللي كانوا عندي في لي دوني غيالمون كونستاتي مقسوم على لي فالور اجوستي، هادو كيعطوني دي كونفيسيون سيزونيير ديال كل عام، كيعطوني دي كونفيسيون سيزونيير ديال كل عام، ديال 2015 ديال 2016 ديال 2017 ديال 2018. سامارش. ابري باش نلقى لو كونفيسيون سيزونيير جينيرال كنحسب غير لو موين ديال كل سيمستر ولا ديال كل موا ولا ديال كل تريمستر على حسب هذاك التمرين اللي كاين عندي. المهم هادو كانوا عندنا انا هادي تريمستر، نقدر كنت كنقول لكم سيمستر واقيلا. المهم هادو عندنا دي تريمستر، ممكن يكون تريمستريال ولا مونسيال ولا على حسب التمرين ديالك. المهم كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. وابري ان شاء الله هاد لي كونفيسيون سيزونال نحاول نخدم معكم لي زيكار، حتى لي زيكار كيسولوا عليهم الدراري بزاف، قاصحين راه ما قاصحينش بزاف، خاصك تضبط مزيان العلاقات. وان شاء الله نخدم معكم لي زيكار ونخدم معكم دي زيكزيرسيس قبل ليكزامان. بون كوراج، الله يعاونكم، ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم وبارطاجيو معنا باش كلشي يستافد. الله يعاونكم.